آمنة وعروق القلب تضطرم، فكلما رمت غزلا ارعوى القلم. يؤزني الوجد والشعور يخنقني، يا ليت شعري وهل تفي لها الكلم. حسن القداسة لا ينفك يعصمها، ودونه الطمس والغيوب تلتحم. أم الحبيب وما أدراك من نجلها، من أنجبت سيدا دانت له الأمم. فالنور في قلبها والسر في بطنها، والقدس في روحها من حيث لا نعلم. ومن درى ما سرى إليها من مدد، حيث النبوة في الأحشاء تلتطم. ومن درى ما جرى هناك بينهما، أقدس به ملتقا مخدعه الرحم. وابرك به سببا للكل واسطة، لولا سناها لما تقشع الظلم. الحسن والمجد منقوش على شسعها، ومذ ألست بربكم لها قدم. فأين أم المسيح من فخامتها، فتلك بنت الكرام وابنها الكرم. هاتيك أم الهدى إن كنت جاهلها، بسرها دورة الأفلاك تنتظم. تلك التي تعرف البطحاء وطأتها، والبيت يعرفها والحل والحرم. موصولة بعظيم الجاه حرمتها، ومن تعد فإن الرب منتقم.